عارف فاش كتكون جالس على ركبيك وما بقى عندك دمعه ولا حتى شي دواء، بقى كيخرج من لسانك والو، هنا كيبان ليك كل شيء سالا. عارف فاش كتولي كتحس بلي الدنيا كاملة طفات، حتى الدعاء كتقولو بلا احساس، وكتقول علاش كنطلب اصلا. كتحس راسك تحتي في حفره، حاولتي تطلع مرة وجوج حتى يديك ولاو عامرين بالجروح والدم من كثرة المحاولات. كتقول في خاطرك ما بقى عندي ما نعطي، لكن الحقيقة اللي يمكن ما باغيش تشوفها دابا، راه حتى وانت في هذه الحفرة انت مازال حي، مازال كتنفس، حتى الدموع اللي طاحوا منك علامة على انك باقي انسان حي، باقي فيك شي نقطة ديال الضو صغيرة كتقول ليه حاول مرة اخرى. راه الله كيشوفك انت وسط ضعفك، وصدقني لحظات الضعف هادي هي اللي كتبدل القلب، هي اللي كتهرس شي حوايج قديمة فينا باش ينبتوا حاجات جداد. راه ماشي ضروري توقف واقف على رجليك، حتى لو غير ركعتي على ركابيك وقلت يا ربي عاوني، هذه بحد ذاتها قوة. ما تلومش راسك على الدموع اللي طاحوا، ما تلومش راسك اللي حسيتي بالضعف. راه ماشي عيب انك تطيح، العيب هو انك تحبس تحاول. انت دابا في هذه اللحظة بالضبط كتكتب اول سطر في قصتك الجديدة، حتى لو انت ما عارفهاش الله عارفها. غتجيك فرصة ديالك صدقني، وغتنسيك مرارة كل حاجة خايبة عشتيها. صديقي انا لبنى سهير كنقول ليك من القلب حتى حاجة مثلا.